السلام عليكم، مسيكم بالخير. روحي وما ملكت يداي فداه، وطني الحبيب وهل أحب سواه. وطني الذي قد عشت تحت سمائه، وهو الذي قد عشت فوق رباه. الطفولة قد عشقت ربوعه، وهو الذي قد عشت فوق رباه. وطني الحبيب وأنت موئل عزة، ومنار إشعاع أضاء سناه. كل بارقة أدعو له في ظل حام عطرت ذكراه. موطني بزغت نجوم نبيه، والمخلصون استشهدوا لحماه. في ظل أرضك قد ترعرع أحمد، ومشى منيبا داعيا مولاه. يدعو إلى الدين الحنيف بهديه، زال الظلام وعززت دعواه. هذه القصيدة من أجمل ما قيل في الثناء على هذا البلد، كتبها مصطفى بليلة وغناها طلال مداح رحمة الله عليه. حقيقة استوقفني البيت اللي يقول فيه: في كل لمحة بارق أدعو له في ظل حام عطرت ذكراه. الشاعر كان حريص أنه يتحرى وقت نزول المطر للدعاء للبلد ولولاته. نايم أذكر وأكرر: لا تنسون أنفسكم وأهليكم وأولادكم وبلادكم وولاتكم من الدعاء. إبراهيم عليه السلام قال: رب اجعل هذا بلدا آمنا، وفي آية أخرى: رب اجعل هذا البلد آمنا. هذه سنة الأنبياء، الدعاء للأوطان. السلام عليكم.